السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا لاباس. جيناكم اليوم فيديو جديد وجبنا لكم مجموعة من السيارات. ما تنساوش تدعمونا ب j'aime واشتراك في القناة، ويلا نبداو الفيديو. عندنا هذه السيارة الأولى بيجو 301 l'année 2013. السيارة هذه blanc، كوارتها صافيين، essence، فيها محرك 1.2 VTi بقوة 72 حصان. السيارة هذه ماشية 280 ألف كيلومتر. فيها خاوتنا تكييف، ABS، مقود معزز، média CD centralisé ونوافذ كهربائية. الوصف قالكم السيارة الله يبارك، فيها نص capot و raccord في الباب. ال choc قالكم راه ما فيهاش. الموتور تاعها جديد وكلش خدام فيها. بنوات وال suspension قالكم ثاني راهم جدد ومعاودين جدد. السيارة هذه السومة تاعها 125 مليون، قالكم هو طالب فيها 125 مليون ونتفاهموا فيها ان شاء الله، ويحوس يبدل ثاني اللي حاب يبدلو. متواجدة في شلف. رقم الهاتف تاع مولاها 06 57 28 06 68. كاينة هذه سيات ايبيزا FR l'année 2012. سيارة هذه فيها تكييف، ABS، مقود معزز، média CD centralisé ونوافذ كهربائية وعجلات alliage، وفيها ثاني toit. فيها موتور مازوتي 1.6 بقوة 105 حصان TDI. ماشية خاوتنا 238 ألف كيلومتر، l'année 2012. السيارة هذه قالكم فيها شوية صبيغة، ال choc ما كانش، موتور قالكم الله يبارك. الطولة كي تشوفها تبان نظيفة ما شاء الله. ال toit كلش يمشي، chauffage، climatiseur، قالكم كلش امورها مريقلة. الموتور قطرة زيت ما ينقصهاش. السومة تاعها قالكم راني طالب فيها 130 مليون. متواجدة السيارة في شلف. رقم الهاتف تاع مولاها 05 58 56 79 74. كاينة هذه رونو كليو Compass l'année 2010. السيارة هذه essence، فيها محرك 1.2 essence 75 حصان. ماشية خاوتنا 400 ألف كيلومتر. كما راكم تشوفوا فيها بيضاء ونقية. l'année 2010، فيها تكييف، ABS، مقود معزز و centralisé خاوتنا. الوصف قالكم صبيغة فيها l'aile arrière droite وباب و l'aile chauffeur و capot، وضربة في الباسينة خاوتنا قالكم راهي مخدومة. أربع بنوات جدد، موتور جديد، قالكم براد والشوفاج يمشي. السومة تاعها 125 مليون، راه معاطينو وقالكم ماهيش بعيدة ان شاء الله. السومة تاعها قلنا 125 مليون. متواجدة في بومرداس ولاد موسى. رقم الهاتف تاع مولاها 07 70 81 90 69. كاينة هذه خاوتنا رونو فلونس l'année 2010. السيارة هذه noire كما راكم تشوفوا، ما مازوت، فيها محرك 1.5 dCi la 110 chevaux. الماشية خاوتنا هذه ماشية الله يبارك 600 ألف كيلومتر، l'année 2010. السيارة هذه فيها تكييف، ABS، مقود معزز، média CD centralisé ونوافذ كهربائية وعجلات alliage. الوصف قالكم هذه فيها محرك 1.5 dCi la 110، قالكم هذه راها V6، فيها باب arrière ونص aile arrière، فيها موتور محطوط ملاكاس، kit chaîne جديدة، بنوات في ربعة جدد. سيارة تاع كسيبة zéro مصروف، يعني ما راح تصرف عليها والو خونا. من نهارك الاول نوض و démarrer. السومة تاعها راهي 130 مليون. متواجدة السيارة في الجزائر برج الكيفان. رقم الهاتف تاع مولاها 06 60 06 63 30. وكاينة هذه بيجو بارتنر l'année 2008. السيارة هذه اللون تاعها رمادي، كوارتها صافيين. فيها موتور مازوتي 1.9 D، 71 حصان، ماشية 500 ألف كيلومتر، رقم 2008. سيارة فيها تكييف، مقود معزز، centralisé ونوافذ كهربائية. الوصف قالكم سيارة نظيفة، كلش marche، المعاود على برا، ما فيها ال choc، كيما راهي في التصاور بالأحمر للتبادل فقط. قالكم نحوس على Symbol ولا لوغان. السومة تاعها راهي 130 مليون ويقبل تبدال مولاها. متواجدة في قسنطينة. رقم الهاتف تاع مولاها 07 99 66 68 95. ومعنا هذه بيجو 301 l'année 2013. السيارة هذه essence، فيها محرك 1.2 VTI، 92 chevaux، ماشية 278 ألف كيلومتر، l'année 2013. فيها تكييف، ABS، مقود معزز و centralisé ونوافذ كهربائية. قالكم voiture الله يبارك، فيها ضربات خفاف كيما راكم تشوفوا، فيها في l'aile avant فيها شوية mastic، ال peinture ماهيش حاجة كبيره. ثاني قالكم فيها في الباب تاع الشيفور. الباقي كلش معاود، suspension، moteur، حاجة نقية من الاخر. سوما 125 مليون، مولاها حاب يبيعها ويقبل تبدال، اللي عنده سيارة والله يبدلو. متواجدة خاوتنا هذه في باتنا. رقم الهاتف تاع مولاها 06 62 63 04 68. كاينة هاد السيارة رونو كليو 3 l'année 2007. السيارة فيها تكييف، ABS، مقود معزز، média CD، centralisé ونوافذ كهربائية. هاد السيارة خاوتنا essence، كما راكم تشوفوا فيها رمادية، موتور 1.4، 16 valves، 95 chevaux، ماشية 310 ألف كيلومتر، l'année 2007. السيارة فيها تكييف، ABS، مقود معزز، média CD، centralisé، نوافذ كهربائية وعجلات alliage. الوصف قالكم l'auto نقية، وانما دايرنا هنايا راهي باللي كاين ضرابي، وكتبنا في الوصف l'auto نقية برك، وهنا داير لك هنا باللي راه كاين ضرابي. السومة تاعها خاوتنا طالب فيها مولاها 130 مليون. متواجدة في بشار. رقم الهاتف تاع مولاها 06 58 73 67 27. خاوتنا لحقنا نهاية هذا الفيديو، نتمنى يكون الاعجاب تاعكم. ما تنساوش تدعمونا ب j'aime واشتراك في القناة، ونعاود نرجع لكم فيديوهات قادمة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.